نسبة الكرد في دمشق. قلتها سابقا وأقولها الآن، وسجلت فيديو أيضا بهذا الخصوص. هنالك وثيقة تقول أنه في العام 1906 جرى هنالك إحصاء لعدد سكان دمشق. عدد سكان دمشق كان 200 ألف نسمة، منهم 60 ألف نسمة أو شخص كردي، أي النسبة عالية. كما يقول الآن أيضا أحد المشاهدين بأن العلاء محمد أمين زكي قال بأن ثلث مدينة دمشق هم من الكرد. يا ترى هل توافق هذا الرأي وهذه الوثيقة، علما أنها وثيقة قديمة؟ نعم، هي وثيقة معروفة، رغم انه في كتير ناس بينكروها وبيعتبروا انه هي مو وثائق وانتم الكرد عم تحاولوا تزوروا حتى تزيدوا عددكم والقضايا، لكن هي حقيقة. اذا بيعملوا احصاء حقيقي واممي ودون ضغوطات على مدينة دمشق، انا اؤكد لك اكثر من 50% من سكان دمشق هم كرد يعني. لكن وفق الوثيقة هي ان 30% من الكرد. طبعا هدول الكرد يقسموا الى قسمين: قسم الكرد القدماء وقسم الكرد الحديثين الاحدث يعني. مناطق حي الأكراد هي حافظ على خصوصيته نتيجة التواصل مع كردستان دائما. يعني كان دائما بيجي ناس من كردستان بيجوا بيسكنوا بالحي عنا، بيتم تواصل بين العشائر وبين أقاربهم، بيجي طلاب بيسكنوا عنا، تم التواصل. لذلك حافظوا على خصوصيتهم أكثر بكثير من كرد الدمشقيين الشاميين يعني، مو اللي ساكنين بحي الأكراد، لأنه مثل ما قلت لك في عنا عدة أحياء. كيف بنعرف الكردي انه هذا كردي ولا مو كردي؟ من قضيتين: من الكنية تبعه فقط، يا بتكون الكنية تبعه على اسم عشيرة كردية، يا بتكون الكنية تبعه اسم مهني، لأنه بدمشق لم يكن يعملون بالمهن، كانوا أنهم تجار فقط. من يعمل بالمهن ونقل المهن إلى دمشق هم الكرد، وبالتالي هي المهن كل واحد كنيته مهنة بيكون هو أساسه كردي، هو نقل المهنة هي لدمشق.